Bonjour les amis, واش راكم؟ j'espère راكم ملاح. نديركم une recette قلت لكم عليها c'est les pâtes fait maison suite اللايف اللي درناه تاع كويزين ايطاليان. نخليكم اللي حاب يشوف اذا طلع على كويزين ايطاليان نديركم في لا بار دانفو le lien. Alors pour les ingrédients نبداو ديريكت. نسحقوا 250 غرام de farine. نتوما ديروا الفارينه هكذا في لو بون طرافاي يكون بروبر وديروا يفو فورمي ان بوي باش لداخل نحطوا لي زو. كسروا 3 بيض 3 œufs وديروا une pincée de sel. L'huile d'olive, اللي ما يحبش الhuile d'olive يدير l'huile normale. Bon le sel facultatif parce que تقدروا ديروا الملح كي في لا كويسون، مي انا جام بيان كي يكونوا ديجا من الداخل لا بات تكون شويه سالي. ومن بعد شوفوا كيفاش راني نخلط غير بالفرشيطه جانكوربور لا فارين. الفارينه تبداو تدخلوها في لي زو غير بالعقل باش تعرفوا لا كونتيتي سوا اللي تحقوها. نبداو نخلطوا غير بالعقل، نخلطوا حتى تجي لا بات تحكم روحها. والاكسيدون تاع لا فارين حطوه بجيه نستعملوه باش نحلوا به لا بات، باسكو علاه كاين لا فارين اللي تشرب نقول لكم 250 غرام بور 3 œufs وكاين اللي ما تشربش بزاف صافي تسحق بلوس دوف ولا موان. صافي انا هذه العفسه ديروا 250 ديروا لو بوي بداو تخلطوا غير بالعقل حتى كاع لا بات تحكم روحها. اذا جات فارينه زياده حطوها بجيه تحلوا بها لا بات. بعد هنا وشنو لازم تعركوها مليح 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 بوندون 10 مينوت حتى تولي اون بات ليس وشغل طريه فبا تجي يابسه بزاف لا باتا. هنا شوف كيفاش جات، انا عركناها بيان كوم يلفو. شوف كيفاش جات شغل باتا مودلي وتجي شويه كولونط ماشي بزاف. ومن بعد نحطوها دون ان بابي فيلم ونخلوها تريح بوندون اون اور فريجيدير. لازم تغطوها بابي فيلم سينو تجي هذيك لا كروت ومن بعد ما تقدروش تحلوا لا بات تاعكم. Et voilà, après une heure, شوفوا لا بات راهي هايله très souple و très malléable facilement تحلوها. شوفوا كيفاش انا نحلها سهله. خلاص كملنا لا ريسيت. نحلوا مليح لا بات d'une épaisseur d'1 millimètre 1 à 2 millimètres. حلوا مليح لا بات تاعكم. n'oubliez pas de fariner le plan de travail باش ما تلصقش. ما تكثروش الفارينه في البلان دو طرافاي غير شويه غير باش ما تلصقش. نحلوا مليح لا بات ومن بعد تيك نديروا شويه لا فارين من الفوق كونط اون فا رولي لا بات ما تلصقش بيناتها. ومن بعد نغول ونقطعوا باش يجونا كي نقطعوا من بعد اوتوماتيكمون كي نحلوا يجونا دي بوندليت. هنا ابوبري اونتر شاك كوب ابوبري 5 ملم باسكو راح ندير لكم هنايا لي تاغلياتيل. نتوما اذا حبيتوا ديروا اوت شوز تقدروا تقطعوا دي ريكتانغل وديروا دي لازان. انا هنا ندير لكم لي تاغلياتيل نقطعوا هكذا. شوف كيفاش جاو ومن بعد نحلوهم. سي ان جو دونفون سي ترو فاسيل. بهاد لا بات تقدروا ميم ديروا لي رافيولي اللي وريتهم لكم في رمضان. ضربوا طلع لي ما شافش لا ريسيت تاع لي رافيولي جو فريمون ان ديليس. هذه سي لا بات تاع لي بات ديروا بها واش تحبوا ديروا بها قلت لكم لي تاغلياتيل تحبوا ديروا بها لي بابيون هذوك لي فارفال كيما حبيتوا. انا دوك ندير لكم ان ايشانتيون تاع لي فارفال تاع نوريكم كيفاش نديروهم سي فاسيل تانيك. شوف كيفاش داو لي تاغلياتيل. ومن بعد هنا صات لي انا غلطه مانيش حابه نتوما تغلطوا كيما انا. فاريني بيان لي بات تاعكم باش ما يتلاصقوش بيناتهم ومن بعد فو لي زونغولي على يديكم. هنا ديروا هاد العفسه اذا طيبوهم غابيدمون، اذا ما طيبوهم دوكا حين طيبوهم بصح وكان تخلوهم ينشفوا هكذا يلصقوا لكم. انا خليتهم نشفوا هكا لصقوا لي صافي دو بريفيرونس. اذا حين ديروهم دون اون سيمين ولا خلوهم ينشفوا طوال وسيباري شغل علقوهم ولا حطوهم في ان اندروا اللي تقدروا ديروهم ينشفوا اون لونغور وتمتم ينشفوا ميم با اون 6 heures اون 6 heures هكذا ينشفوا. ومن بعد سا سكونسيرف une semaine ماشي في frigidaire parce que c'est des pâtes fraîches ferme les œufs وفي الفريجيدير تكونسيرف ان موا هكذاك. كونجيلاتور تقدروا تكونجيوهم نورمال سا مارش تانيك. صافي انا قلت لكم هاد العفسه تاع فو لي زونغولي على يديكم. اذا حنطيبوهم دوكا ديريكتومون اذا حنديروهم بور دوما ولا بور ابري لو سوار دو بريفيرونس خلوهم ينشفوا بيان سيباري. هذه سي لاسوس انا غلطت حبيت نعطيكم لاسوس باش نتوما ما تغلطوش. وهنا نوريكم كيف نديروا لي فارفال دي بتي بابيون نقطعوا دي بتي ريكتانغل ومن بعد اون لي بانس دو فوا من الفوق ومن التحت. ومن بعد نعاودو نبانسيو في النص تاع لو ريكتانغل كيما راكم تشوفوا. نوبليي با دو فارينيا باش ما يتلصقوا لكمش. اي فوالا انا كملنا لا ريسيت تاعنا. نقدر نقول لكم حاجه لي بات فات ميزون غيان افوار مع لي بات اللي تباعوا برا فيهم ان غو سبيسيال. شوفوا كان طيبهم غير في الماء ما ديرهم لا فرماج لا والو تاكلوهم هكذاك ناتور سي تري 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 بون. الوغ كو تاع برا لازم نديرهم فرماج طوماط اللحم جامبو اكسيتيرا. اي فوالا جيسبر عجبكم لا ريسيت سي جي سامبليفي ماكسيموم. اللي يحب يضرب طلع على لا كويزين ايطاليان نخليها لكم في لا بار دانفو تشوفوها. انا نديرو شاك جودي دي ريسيت لايف اون ديريكت recette tour du monde
وانتوما راكم تخيروا لا ديستيناسيون. سي تري سامبا. تحبوا تشوفوا قلت لكم جودي 18h. ما تنساوش تابونيو اللي مازال ما ابوناش وديروا جيم اكسيوني لا كلوش وسورتو تحبوا ديروا كومونتير تكتبوا لي كيش غوسه تحبوا نديروها لكم ولا يا با بروبليم كتبوا لي ديجا سا ميد سورتو ان بتي جيم سا ميد بوكو باش لا شين تاعي تكون شويه ريفيرونسي باسكو ابارامون لي مال ريفيرونسي. نتكل عليكم شيرز ابوني واللي ماشي ابوني ابون. علي نقول لكم au revoir les amis à la prochaine vidéo.